السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الكرام، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله فيديو مميز، فيديو خارج عن المألوف. غادي نخرجكم معايا الطبيعة إن شاء الله، واحد النهار في الطبيعة غادي تدوزوه معايا بإذن الله تبارك وتعالى. المهم غادي ندوزو لأسواق السلام، ناخذ شي لعيبات ونتلاقاو في الغابة إن شاء الله. صراحة الجو زوين في الغابة، شيء طبيعة يا سلام، تبارك الله عامرة اليوم، بنادم كاين فيها بزاف كثير. المهم غادي نخليكم تستمتعوا بهذه المناظر الرائعة، هذه الجمالية ديال الطبيعة اللي كتمزج ما بين الخضرة ديال الطبيعة وزرقة السماء، وواحد الجو اللي رائع، اش غنقول لكم، روعة روعة. غنشارك معكم واحد الشوايه درتها في الغابة، واحد الشوايه معروفة بها المنطقة ديال بن قرير، اللي كيكون مسافر وكيهبط كيهبط في المحطة ديال بن قرير اولا كيدير استراحة في المحطة ديال بن قرير والنواحي، ضروري خصو ياكل هاد الشوايه هادي، كتجي زوينة. كيفرشوا، المهم درتها على الطريقة ديالهم، درت البصله في القاع ديال الشوايه، تبعت لها المطيشه دوائر، وعاد كتفرشي فوق مطيشه الخبيزات ديال الكفتة، كتجي زوينة في المذاق ديالها، صراحة كتجي طوب كيف ما كتشوفوا. ايوا البريريت ديالي ها هو كيتشحر على الفاخر، يا لالا مرحبا بكم. البريريت كيتنغم على خاطرو صافي. هنايا فرشت الخبيزات ديال الكفتة فوق ديك مطيشه اللي درت، وكنسد الشوايه وكنشويها، راه كتجي ديك البصيله مطيشه طالقه في ديك الكفتة، كتجي لذيذة لواحد الدرجة، اش غنقول لكم، خاصكم تجربوها باش تذوقوا وتعرفوني علاش هضره، علاش داويه. انا شوية ديال ال saucisse الوليدات كيبغيوه، تا هو غنشويه. ودرت salade marocaine المعروفة، بصله ومطيشه. العطريه هنايا كتعرفوا ملي كتكوني خارجه للغابه راكي كتجمعي شي حاجة كتديها وشي حاجة ما كتديهاش، وكتنسي شي حاجة وشي حاجة. المهم قبلوا على هذا الفيديو صافي، كيف ما جاكم هو هذاك قولوا هو هذاك. العطريه راه درت نفس العطريه اللي درت في الكفتة، ما تضحكوش، ولكن راه جات زوينة صراحة، جات بنينه صراحة. زيد غير سكينجبير هو اللي زايد، يعني مع خلطت كلشي العطريه خلطتها كاملة في حكيك. ايوا كنقضيو باش كندوزو داك النهار زوين في الغابة. الشوايه ها حنا كنشويو اخيتي، ديك البصيله ومطيشه راه كتعسل فوق الكفتة، كتجي زوينة. للاشارة هاد الغابة كاينه في نواحي القنيطره، غابه البلوط الفليني راه معروفة صراحة. هاد الغابة تتعجبني بجوج حوايج، كتعجبني انها فيها واحد l'espace كبيرة، يعني الوليدات كاين فين يلعبوا ما كيبرزطوش الناس اللي حداهم، واخا كتكون عامرة يعني كاين فين يلعبوا الوليدات. والحاجة الثانية انها مليئة بالاشجار العالية واللي كتعطي واحد الانطباع في النفس سبحان الله، يعني كتمشي كتفورماطا وكتجي، يعني كتنسى شوية الهم، كتنسى شوية الروتين ديال الدار، كتنسى الهم ديال الوليدات مع المدرسة، كتنسى شحال من حاجة، يعني كترجع كلك طاقة وحيوية للدار. صافي هنايا هنا البريريت ديالي تشحر والكفته هي طابت تشوات مزيان، جات مقرمله، وديك البصيله فوق منها مع السلامة ما شاء الله، ما شهيتكم فيها. جربوا البنات هاد الطريقة راه كتجي زوينة ديال البصله مطيشه مع الكفتة. وصافي حنايا هنا غادي نتغداو وغيلعبوا الوليدات شوية. كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معايا بهذا الفيديو وتكونوا عجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش من les likes و partage وشي commentaire محفز للتشجيع فضلا وليس امرا. بقاو مع الفيديو حتى الاخير وفرجه ممتعه. باش تحيي القلب الرشيد يا ليلى وصلت على النبي وبذكر الجلالة يا ليلى وصلت على النبي من مدة وانا يا ليلى وصلت على النبي على دار سيدي يا ليلى وصلت على النبي قالوا لي في الشوارع يا ليلى وصلت على النبي ومولاي علي بن رشاد يا ليلى وصلت على النبي. الحال.